الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي معيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الباطن الوالي المتعالي البر التواب الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانيع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور أستغفر الله العظيم والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار بالقدر مولاي صل وسلم أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل على من حل في الحرم محمد فمن خص بالكرم أمن تذكر جيران بذي
تذاب عن جار مخلص ابن فتي الريح من تلقائك عظيمة وأو مضى البرق في الظلمة من عظام فما وما لقلبك إن قلت استبيخ يا هيمي أيحسب الصب أن الحب منكتب ما بين مرتجم منه قريمي لولا الهوى لم ترق دمعا على طلال ولا أريقة لذكر البني أنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدل الدمع والسقام وأثبت الرضيد وظن مثل البمار على خديك والعنم نعم سرى طيف من أوفى الرقاني والحب تريض اللذات بالألم يا لائمي في الهوى العذري مع تنمني إليك ولو أنصفت لم تلومي عادتك لي على سر بمستتر عن الوشاة ولا إمي حسيمي ما خطني النصح لكن لست أس إن المحب عن العذل في صمامي إن ابتهمت ناصيها الشيب في عذاري والشيب أبعد نصح عن إرهامي فإن نارتي بالسلمة من جالها في نذير الشيب والحرام ولا أعدت من الفعل الجميل خير ضيف ألم سي غير محتشم لو كنت أعلم أني ما أوقره إرم بدل منه تتمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير من لي برد جماح من غوايتها كما يرد جماح الخيل باللجوم فلا تر بالمعاصي رشا الطعام يخوي شهوة والنفس كالطبل إن تهمله شاب على حب الرضاع وإن تفضمه يبني فاصرف هواها وحذر أن تولياه إن الهوى ما تولى يصمي أو وراعيها ويا في الأعمال سائمة وإن ويا استعلت فلا تسمي كم حسنات لذة للمرء قال من حيث لم يدري أن السم في الدسم واخشى الدسائس من جوع ومن بمخمصة شر من التخم واستفرغ الدمع من عين قد امتلأت من المحارم والزم حمية الندم وخالف النفس والشيطان وعظيم وإنهما محضك النصح فاتهم ولا تطيع خصما ولا حكا
حكاما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم. أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسفت به نزلا لذي عقوم. أمرتك الخير لكن ما به وما استقمت فمولي لك أقيمي. ولا تزود قبل الموتين في لا تدوال مصل سوى فرض ولم أصوم. مولاي أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى اشتكت قدمه الضر من ورم وشد من سغاب أعجاب. وطوى تحت الحجارة كجحا متربا الأدم. وروادته الجبال شم من ذاب عنه فأراها أيام شمام. وأكدت زده فيها ضررته النار تعدو على العصام. وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من أوله لم تخرج الدنيا من العدم. محمد كونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم. نبينا الأمير الناهي فلا قليل منه ولا نعم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل مول من الأول مقطعم. إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير بحبل غير kalau ada nama ghairi barisnya itu. فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم. وكلهم من رسول الله مر غرفا من البحر أو من الديام. وواقفون لديه عند هديم من نقطة شكلة الحكام. فهو الذي تم معناه وصورته ضم الصف حبيبا بريء النسم. منزه عن شريك في محاسنه حسن في غير مرسنيا غير. Bukan ghaira, itu ghaira. Da'mad da'aduhu al-Nasar fi nabiyihimi wahkum bima shita madham fihi wa'atakimi wansub ila dhatihi شرف. وانسب إلى قدره شئت من عظام. فإن فضل رسول الله ليس له قريب عنه نطق بفم. لو نسب قدره أيده عظاما أحيا اسمه بعد رزا الرمام. لم ينتحي النبي ما دعي العقول به حرصا علي. فلم نرتب ولم أعي الورى فما معناه فليس يرى.
كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلم للحلم فمبلغ فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل آي أتى الرسل الكرام أصالت من نوره بهم فإنه شمس فضل هم كواكب ما يظهرنا نراها ظلم أكرم بخلق نبي زاده خلق بالحزن مشتمل بالبشر متسم كالزهر والبدر في شراب والبحر في كرام والدار في همام كأنه وهو فرد من جلالته حين تهوى في حشم كأنما اللؤلؤ المكنون في صداب من معدن منطق تسمي لطيب يعدل تربا ضم أعظمه طوبى لمنتشق منه ومرتثم مولاي صار دائما أبدا على عبيك خير الخلق يدلم أبنا يا طيب مبتدا منه ومختتم يوم تفرس فيه الفرس انه قد انذر بحلول البؤس والموابه ونكسرى وهو منصدع كالشمل اصحاب كسرى مل والنار خامدة الأنفس من أساب علي والنار سهل العين من وسأسى وتاء وضب حيرتها ورد والدها بالغيظ عين ظمي نارم بالماء من بلل حزنا وبالماء ما بالنم الضرام والجن تاتب والأنوار أظهر من معنى ومن كريم عم وصم فإعلان البشائر لم تسمع وبارقة الإنذار لم تشم من بعد ما بار الأقوام كاهن بأن دينهم المعوج لم يقم أعيان بالأرض من شعوب منقضة وابقى ما بالأرض من صنم حتى غدا عن طريق الوعي من من الشياطين يغبو إضرام هزيم أنهم أرابا أبطال أب أو كار بالحص راحتيه رمي نبذا به بعد تسبيح ببطنه فنبذ المسبح شائم التقيم مولاي صل وسلم دائما أبدا جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي عليه على ساق بلا قدم سطرا لما كتبت فروعها من بادع الخط باللقم مثل الغمامة أن
نثر سائرة تقي حرا للهجير حمي أقسمت بالقمر المنشق إنه من قلبه نسبة القسم ومحوى الغر من خير ومن كرام وكل ظرف من القبال والرعام فالصدق في الصدق لم يرم وهم يقولون ما بالغر من أرم ظن الحمام وظن التعى خير البرية لم تمسج ولم تحوم وقاية الله أو ندع مضى من الدروع وعن علم من العظم ما سمني الدار ضيما واستجرت به رم منه لم يضم ولا التمست غنى الدار من يده لاستلمت الندى سلم لا تنكر الوحي من رؤياه إن له قلبا إذا نمت العينان لم ينام وذاك حين بلوغ قوته فليس ينكر فيه حال محتلم تبارك الله ما وحي مكتسب ولا ين على غيب بمتهم كم أبرار وصيبا باللمس راحته أداربا من ربقة اللمام وأحيتي سنة الشعب دعوته غرة في الأعذر الدهوم بعرض اليد أو خلك الباع بها سيب من اليم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دعني وواصفي يا آيات له ظهور نار الخير ليلا على عالم فالدر يدو حسنا وهو من وليس ينقص قدرا غير منتظم فما تطاول أمال الحيلة فيه من كرام الأخلاق والشيم آية حق من الرحمن قادمة صفة الموصوف بالخدع لم تغتري زمان ويتخبرنا عن المعاد لمعجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدم محكمة فما تبقين من شبه لذي شقاق ولا حكم حربت قط إلا عاد من حراب أعدى الأعادي إليها ملقي السلام ردت بلا هدع ومعارضيها رد الغير يا دلجان عن الحرم لها معاني كموج البحر وفق جواره الحزن والخيام فما تعد ولا تحصى عجائبها اكثر بالسهام قرت بها عين قارها فقلت له لقد ظفرت بحبل الله
تعظيم إن تتلو عاقبة من حر نار لضى عظة نار لا من وردها شبي أنها الحوض تبيض الوجوه به من العظاة وقد جاءوك الحمى كالصراط وكالميزان معدلة فالقسط من غيرها من نازلة لا تعجبا لحسود راح ينكر ما تقولا وهو الحذقل قد تنكر العين ضوء الشمس من رماد وينكر الفم طعم الماء من سقم مولاي صلي يا خير ما أيام ممعبنا ساحته سعر وفوق مدن الأين قر رسومي ومن هو الآيات التبير ومن هو النعمة العظمى لموتاني مساريت من حرام ليلا إلى حرام كما سار تجم من الظلام وبثت أرقى إلى أن نلت منزلة من قلقى وسيني لم تدرك ولم ترمي كجامع الأنبياء بها والرسل تقدم مغدور على خدمي وأنت تخرب الطباق به بموكب كنت فيه حتى إذا لم تدع شعوا لمستق من الدنو ولا مرقا لمستنيم خفت كل مقام بال فتيل نوديت بالربع مثل المبرد العالم كيما تفوز بوصل أي مستتير عن العيون وسر أي مكتتم فحزت كل بخار رمش ازدحم وجل مقدار ما ولد من رتاب وعز إدراك ما ولد من نعم بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العين يدير ابنا غير منهدم لما دعا الله داعينا كنا أكرم الأمم رعوه صل وسلم دائما أبدا على عبي رع قلوب العيد أنبأ بعثته كنبات أجفلت غبلا من الغنم ما زال يلهم بكل ترك حتى حكى وبالقان لعما على وضم والذل برار فكاد يغبط أشلاء شالت مع العقبان والرخام تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن مل أنما عين ضيف حل ساحته بكل قرم إلى لعم العدا يجر بحر خميس فوق سابحة يرمي بما وجه من الأبطال والكظيم من كل
مستجيب لله معتسب يصطب مستوصل للكبر مطالم التغداد ملت لغربتها موصولة الرحم مكبولة أبدا من الغيب غير آب وخير بال فلم تيتم ولم تهيمي هم اللب سل عنهم صادمهم ذرى منهم بكل مصدم والحني وسل بدرا وسل أحد فصول حد بالله مدغى من الوخام المصدر حمرا بعدما وردت من العيد كل مسوة من الإمام والكاتبين بزمر الخط ما ترادت غيم عجيم كالسلاح لهم سمة تميزهم والورد يمتاز بالسماء إليك رياح النصر نشرهم فتحسب الزهر في الأكمام كل كم كأنهم في ظهور الخير تربا من شدة الحزم لا من شدة الحزم ضارت قلوب العباد فما تفرق بين البهم والبهم ومن تكون برسول الله نظرته إن تلقاه أسد فيها جميعا به ولا من عدو غم قصيم حتى عمت وبحرز ملتك الذي عدل مع الأجبان بأجل كلمة الله من جدل به وكم خصم البرهان من خصيمك فك بالعلم في الأمي مع يتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ختمته بمادح أستقي ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم إذ قلت يا ما تخشى عواقب كأنني بهما هدي من النعم أطعت غاي الصيب بالحالتين وما عصرت على الآثام والندم فيا خسارة نفسي في تجارتها لم تشتري الدين بالتسومي ومن يبيع عجيلا منه بعاجل يبيع له الغبن في بيع وفي سلام إن أتي ذب بمنتقض من النبي ولا حبل بمنصرم فإن لي ذمة منه بتنمية وهو أوفى الخلق بالذمم إن لم يكن بمعاد أخي ذنبي فضلا وإلا فقل القدم حشاه أن يحرم الرجيم كارمه أو يرجع الجار منه غير محترم ومنذ ألزمت أفكاري لخلاص خير من
المرتزم ولن يموت الغين ويدا تريبا إن الحياة ينبت الأزهار بالأكم ولم دنيا التي اقتطابا يد زهير بما أثنى على فإن من جودك الدنيا وضرتها وعلومك علم اللوح والقلم يا نفس لا نرضي من زلة عظمت إن الكبائر بالغفران كلما أعلى رحمة ربي حين يقسم وتأتي سامي يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك اجعل حسابي غير منخرم وارقب بعبد ان له صبرا متى تدعوه الاهوال ينهزم وانزل لصاب صلاه من كذا دن على النبي بمنهل ومنسجم وحال عذابات البال ريح صاب أطراب ومن ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى كرم بالمصطفى اليوم قاسنا واغفر لنا ما مضى يا واسع يا ربي بالمصطفى اليوم قاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى اليوم واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا كرم يا ربي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر إلهي لكل المسلم نبي ما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاء بيته في طيبة حرام وفوق
أعظم الخصام وذي بردة المخبر قد ختيما والحمد لله في بدء وفي ختام أبياتها قد أنتت ستين مائة فرج بها كرم يا ربي واختم لقارئها وسامعها بحسن خاتمة يا منجي الأمة والمسلمين جميعا كلما تليت ذكر جيرانها.